يابا حتى نسوي لكم سينمون بانز او سينمون رولز ويا الصوص الابيض الاصلي مالتها راح نحتاج كوب حليب. هاي شنو صار اكثر من كوب، دقيقة خلي اشرب من عنده شوية. اي صار زين. راح اخذه واخليه بالمايكروويف بحيث يصير بحرارة الجسم، يعني من اخلي صبعي بيه ما احس لا حار ولا بارد، بحرارة الجسم مو بحرارة الغرفة. وراح نخلي فوقاها خاشوقة كبيرة شكر، هذه على مود الخميرة مالتنا تتفاعل وتشتغل ويصير عندنا الشغل مضبوط. نجيب الخميرة الفورية وناخذ من عندها خاشوقة كبيرة مال قياس وننثرها على فوق الحليب ونخليها إلى أن تذوب تماما، ونخلطها كلش زين بحيث الخميرة والشكر يذوبون كلياتهم. وراح نخليها 10 دقائق إلى أن تتفاعل ويصير عندنا بابلي، يعني هيك منفوخة. هسه راح نخلي فوقاها نص كوب شكر، نطق فوقاها بيضتين كبار، هاي وحدة ثنتين، جيد. وراح نخلي فوقاها 6 ملاعق زبدة ذايبة ورشة صغيرة فانيلا. بما انه هي سينمون بونز فاكيد راح نخلي السينمون واللي هي القرفة، اقول لك ليش تقول قرفة اقول دارسين. المهم راح نخلي كمية عينك ميزانك بكيفكم. هذه راح نخفقها بالخفاقة ام الاحمر. يباه شلون ريحة طلعت الزبدة والقرفة فتشي توب. وهسه راح نضيف فوقها 5 اكواب طحين، بس شنو بالتدريج شوية شوية ونخفق الى ان يصير عندنا عجينة متماسكة. واكيد اذا عندكم عجانة نقدر نستعملها وراح يصير الشغل علينا كلش اسهل. صار قوام العجينة كلش أثخن، فراح أجيب خاشوقة خشب وأبدي أعجنها بالخاشوقة حتى ما تنكسر عندي الخفاقة، لأن هاي يرادلها عجن قوي. شوية طحين على الميز، أنزل العجينة مالتي وأبدي أعجنها إلى أن تصير عندنا عجينة مطاطية وتخبل وتوب. أعتقد خليت حليب هواية وصارت عندي العجينة رطبة زيادة، بس أوكي مو مشكلة، راح أكتب لكم كل المقادير المضبوطة جوا بالشرح. بس اكو مثل انجليزي يقول a wet dough is a happy dough، يعني عجينة رطبة زيادة هاي عجينة فرحانة وتشتغل بالفرن اطيب تصير واحسن. وبعد التعديل على الوصفة صارت عندنا هاي العجينة مطاطية وشكلها كلش سموث. راح اخليها هسه بكاسة واغلفها كلش زين واخليها ترتاح فد اقل شي ساعة. هسه راح اسوي تنظيفات على السريع قبل لا امي تشوفني وتقولي بعد تعال لا تطب لي مطبخ تسوي لنا هاي الهوسات. للحشوة راح نحتاج كوب كامل سكر بني. شاهين ما عندنا سكر بني، من وين نجيبه؟ مو مشكلة، إذا ما عندكم شكر أبيض خلوا فوقاه شوية دبس خلطوه كلش زين صار عندكم سكر بني سهل. هاي شنو ما دي ينفتح هذا، دقيقة خلي أجيب المقص. وهسه راح أوزن كوب كامل. وأكيد راح نحتاج قرفة يابا لا تزعلون دارسين، فراني راح أخليها فريش وأطحنها بالجديد حتى تكون الريحة مالتها مركزة وفتشي توب. عزة هاي شو مسوي بالقاع؟ خلينا ننظفها على السريع. دقيقة خلي أشوفهم إذا تباوع علي لو لا. لا الحمد لله ماكو شي. أيبا رجعت جديدة خوش. تمام ما حد شاف. لا من شاف ولا من درى. نخلي أعواد الدارسين بالطاحونة ونطحنها كلش زين بحيث يصير عندنا باودر كلش ناعم. والله خلي أشتم ريحتها. شنو قوية كلش اختي نقت والله. نجيب كاسة نخلي بيها 6 خواشيق زبدة يكون بحرارة الغرفة يعني أخذ ذايبة. نخلي فوقاها القرفة مالتنا ونخلي السكر البني ونبدي نخلطهم إلى أن يصيرون عندنا مثل المعجون. هاي شنو بالسباتولا ما يخلطون زين. الزبد مالتي شوية بارد. دقيقة خليه أحول على الخفاقة الثانية. هم بدي يشتغلون زين. دقيقة خلينا نجيب الخفاقة الثالثة. أي بقى شلون صارت درجة أولى. الصوص الأبيض اللي يخلوه فوقها على الوجه هذا عبارة عن صوص جبنة كريمية. فايش راح نسوي؟ حتى نسويه لازم نخلي ربع كوب زبدة، نخلي فوقاه تقريبا نص قالب جبنة كريمية إذا أي نوع عندكم يشتغل فيلادلفيا أو جبنة كيري. نضيف فوقاها نصف كوب آيسينج شوجر واللي هو السكر الناعم المطحون ورشة صغيرة فانيلا، وراح نخلطهم كلش زين إلى أن يصير عندنا قوامهم قوام الصوص. ملاحظة صغيرة، هذا الصوص لا تخلوه بالثلاجة بعدين يجمد، خلوه برا من يطلعون السينمون بونز حارين من الفرن نخليهم على الوجه. هسه راح نجهز القالب مالتنا مال الشوي. أنا راح أستعمل هاي الصينية بس راح أخلي لها بالأسفل ورق مال زبدة. أسهل طريقة أصف بيها صينية دائرية راح أخذ بارشمنت بيبر واللي هو ورق مال الزبدة، أسويه على شكل مربع، بعدين أفره بهاي الطريقة على شكل مثلثات، وبعدين أرجع أخلي المثلث مالتي بالوسط وأرجع أقصه وبعدين أفتحه. ترى عشان طلعت دائرة تخبل شوية زيت بأسفل الطاوة وراح ألزق ورق الزبدة يطلع عندنا القالب درجة أولى ويخبل ومستحيل يلزق بيه أي شيء. طبعا هاي طريقة أنا استعملها لكل المعجنات. هسه راح نفتح العجينة مالتنا على شكل مربع ونسويها شوية خفيفة
طبعا آسف جدا نسيت الكاميرا كانت مطفية من كنت دا أفتح العجينة، بس يلا المهم فتحوها بشوبك، سووها شكل مربع وعلى ميز مدهون بشوية زيت. راح أجيب الحشوة وأفتحها كلياتها على العجينة وأوزعها بالتساوي. طبعا ملاحظة صغيرة، لا تخفقوها هواية مثل ما أنا خفقتها، دخل بالعجينة هوا زيادة وقامت الحشوة تطلع بعدين من الرولز، فأنتوا خفقوها بس على الخفيف ولا تخلوها يصير بيها هوا زيادة. المهم نوزع الحشوة بالتساوي. بعد ما كملنا فتح الحشوة على العجينة بالتساوي راح أرش فوقاها طبقة خفيفة من الدارسين تنطيها نكهة توب. ألفها بالتساوي من كل الجهات، أعدلها وأحاول أمدها بهالطريقة هذه، يصير عندنا شكل متناسق وحلو. وبعدين راح أقصقصها، إما أستعمل خيط مال أسنان وأسويها هاي الطريقة مثل أشدها وبعدين أجر الخيطين، راح ينقص عندنا السينمون رولز. أو أقدر أقصها بالسكينة وبعدين أعدلها وأخليها بالصينية مال الخبز، وراح أخليهم يتخمرون أقل شي ساعة همينة. وراها أرجع أجيبهم أفتحهم من النايلون وأدخلهم بفرن حرارته 180 فوق وجوا إلى أن يصير لونهم بني والحشوة مالتهم والريحة تطلع فشي يخبل. يابا أعرفكم على العضو الجديد واللي هو شيالة أم الكابوي، هذا عضو جديد بالعائلة. المهم هسه راح نطلع السينمون بونز من الفرن. يبا على البخار ده يطلع، ها شنو الريحة إلا تموت. تشوفون شلونها رهيبة رهيبة. راح نخليها تبرد 3-4 دقائق وبعدين راح اخذ لي قطعة اخليها بالصحن واغرقها صوص جبنة وبعدين سوق للسوق. هسه راح نجربها. هذا حارة، ها شلونها من جوا. الهشاشة اللي بيها تموت. اكل هاي بالنص، خليني اقصها اشوف مستوية. واو شنو مستوية كيك. حتى تحفظوها لوقت طويل تقدرون تخلون فوقاها الصوص وتدخلوها بالفريزر تجمدوها شو وقت ما تحبوها، اما بالفرن 10 دقائق او بالمايكرويف 2.5 دقائق، يطلع عندكم سينامون بونز جاهز وعبالك جديد. بالعافية عيني، شكرا للمتابعة وفي مان الله.